شوفوا البنات، غير نوضت لقيت الشمس طالة، تفكرت الربيع وتفكرت البراج، ايا نوضت نجري نديرهم وجاوني واحد البراج ما نحكي لكمش. شوفوا البنات لهنا كي تحبوا تعرفوا باللي البراج طابت الحبة تاع البراج ولا لا لا، حركوا غير بيديكم هكا دوك تعرفي، parce que لو كان تقعدي تقلبي فيهم منا وتقلبي فيهم منا راح يتكسروا لك في الطاجين. اقعدي تحركي فيهم بيدك، اذا تحركوا عرفيها باللي راهي طايبه. شوفوا هذه الوصفة تاع البراج اللي قاعدة ندير فيها معتمدتها وما نبدلهاش خلاص. علاه؟ جربت وصفات واحد اخرين، بصح هذه الوصفة تخرج لك البراج كيما تحبيهم انتيا، يجيو مبسين طريين بنان، تزيدي لهم كاس البن. واش نقول لك، شوفي التبساس تاعهم كيفاه جا. راح نخلي لكم الطريقة لتحت في الوصف، جربوهم ما راكمش رايحين تندموا.